قال أن البلاتينيوم كتعامل مع محمد عساف يعني بشكل خاص، ووضع محمد عساف داخل البلاتينيوم هو خاص جدا بخلاف مجموعة من الفنانين. حنا دابا تنشوفوا كاين خلاف ما بين البلاتينيوم والفنانة المغربية دنيا باطمة، ما بين البلاتينيوم وكارمن سليمان. أما مدى صحة هذه المسألة؟ يعني خليني أقول لك إنه بالعكس، أنا بعتقد إنه الشركة يعني فيها فنانين كثار الآن، وفيها فنانين كبار كالفنان كاظم الساهر، كالفنانة أحلام، كالفنان ملحم زين، ومجموعة كبيرة من الفنانين. خليني أقول لك يعني أنا يعني بالنسبة لي يمكن عملي أو شغلي بجوز يمكن أكثر من الآخرين. خليني أقول لك يعني مش مشكلتي، يمكن الناس بطلبوني أنا يعني ما، لكن أنا بعتقد إنه في أمور يعني هاي خاصة أنا ما بعرف أو ما بتدخل فيها بين الفنانين والشركة، لكن بعرف من الأخبار حتى صدقيني إنه في بعض المشاكل مع دنيا أو مع كارمن. يعني أتمنى يا رب إنه يا رب يعني ما يكون هناك مشاكل، بالعكس يعني فيها أصوات رائعة وفنانين رائعين، يا رب أتمنى لهم التوفيق. يعني مش بالعكس إنه مش بشكل خاص، هو كل واحد يشهد له عمله وتواجده في الساحة الفنية من أعماله، يعني مش بالكم بالموضوع أو بالنوعية خلينا أقول. لكن أتمنى لهم يا رب التوفيق، وأتمنى يا رب عن جد إذا كان في هذه المشاكل الحقيقية يا رب إنه تنتهي. بالعكس يعني الفن يعني شيء جميل ورسالة جميلة. ما أعتقدش إنه من اللازم، انا بعتقد انه ما يكون في مشاكل، بالعكس. ويعني برضه هم كمان اذا بتحكي عن الدنيا وعن كارمن لسه في بداياتهم يعني ان شاء الله، وانا في بداياتي كمان. انا ما بحكي عن حالي انه انا يعني خلاص بروفيشنال، بالعكس، لكن اتمنى لهم يا رب التوفيق، ويا رب اذا كان في مشاكل حقيقيه انه تنتهي. طيب